السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم مقطع. تعرفوا ليش ما قاعد اسوي مقاطع؟ عندي عطل عشان اسوي لكم مقاطع، ويعني اشتراك قاعد تصعدون الاشتراك، يعني زين انتو زينين، يعني تصعدون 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 شوي، نصعد احنا مثلا نصعد، بس انتو زينين، يعني زين، يعني مو يعني مثل اكو قناة يعني ما يشتركون، يقول اشتركوا ما يشتركون، بس انتو خوش قناة، يعني مثل اقول لكم شي لازم تسوون انتو بالكومنت، انتو اكتبوا شو اسوي تحت، يعني ما اعرف لو حتى عند، بس يعني مرات عندي عطل، بس السبت عندي عطل، عطلتين السبت، من يجي السبت ارسلوا لي جوا شو اسوي تحدي، يعني او انا محضر على التحدي، كل شي ما علي محضر، لو حتى لو خيروكم كيفكم انتو، مو كيفكم. موبايل جديد، هذا موبايل نوكيا جديد، هذا اسولفك اياهم، نوكيا نوعية، يعني نوعية خاص، نوعية هيك ينفتح، يعني هيك نوكيا، هذا هيك نوكيا بيها العاب، شوفوا هذا نوكيا، أول شي نوعية النوكيا، مثل ما تشوفون هاي مال الصور، كان عندنا صور، كان عندنا صور، وراح أنطيكم أشوفكم الصور هاي. كنت بالمدرسة فراستنس تسع، ما تعرف فراستنس كنا احنا، الصور كانوا عندنا صور، وهسه أشوفكم لكم. هسه أنا صرت سنيفش، يعني طغيت على غير مدرسة، يعني طغيت على سنيفش، أنا كنت فراستنس هسه على سنيفش، هسه تحولت، وهسه أشوفكم الصور. يعني كان صورنا هذا الصور. صور ما تبين، ما في هيك هذول الصور، هذا ذول صفنا، هذا مو سنين شايف راستانس، هاي أول وحدة. وهاي الصورة لخ أمين، لخ أمين ما تبين أعطاني صور، بس هاي بين. أوكي هاي كنا بالهاي فاستنس انزين، هاي انطوني قطعة شوفونا فيها، يعني أمي انطونا صور، احنا طلعنا ليش طلعنا، يعني انتو اشتركوا وقولوا سووا تحدي، ولو عادي يعني شو تريدون اكتبوا بالكومنت. مهم just like dislike like سويت اشتراك جرس، ايه تمام. سووا عمو تاني. هسه انتو مرات قاعد تشتركون، مرات لازم تعطونا اللايكات كثير، تعرفون ليش؟ عمو يعني اسوي كثير مقطعات، اكو بعضهم ما ينطون لايكات، يعني شو اسوي؟ طبعا ما اسوي، انطوا لايكات، انطوا شير هيجي. واذا وصلنا هاي اعرف، واذا وصلنا 30 مشترك، 30 مشترك، اقوم يعني اقوم اسوي مقاطع حلوة. هسه عم تشكر، يعني اشتركوا اشتركوا اشتركوا، وانا راح ازيد من شيء، يعني سووا اشتراك اشتراك اشتراك، يعني يجي قبل الجرس جرس لايك لايك، تعرفون ليش؟ وإذا هاي وصلنا عدد، وصلنا عدد ما أعرف شو أسوي، بس أسوي حفلة عليكم مثل وصلتوا، يعني أسوي لكم كيكة هيك، بس وإذا وصلتوا 30 مشترك، وإذا أسع، 24 مشترك. احنا عندنا بعد واحد، بعد 6 يشتركون ويانا على مود نسوي حفلة بيها. يعني ما اعرف شنو حفلة، بس راح اسوي لكم. يعني هسه اكتبوا جوا وحطوا like وحطوا الجرس، يعني لا تنسون هسه لازم تحطوه على مود انا تعرف ليش اساعدكم مرتين. انا اكو بعضهم ينسون واقول لهم نوتة وتدوسون. امين دوسوا like على المقاطع ذوق امين. يعني اشغلكم يعني انتو خصم. يلا مع السلامة.